جاي يسوي استاذ محمد؟ ها؟ جاي يسوي؟ جاي يشتغل مشهد، لازم عامل، فلازم يكون مشهد واقعية. مثلا الواقعية جاي سويته؟ طبعا، حتى الناس تقول فعلا هذا عامل ويشتغل مجهوده ويوميته 1000 ونص. شنو العامل هذا؟ عامل صغرة. ازهر جاي يسوي؟ جاي يصفر هسه تمام. طالع من قبل. البيض الفاسد لك لان ما يدوم بس الحليب. للاخير للاخير للاخير. الو. انتهى فوز، انتهى، جاي قصة حياتي. يجوز صاحبك غلطان، يجوز صاحبك كذاب. تدري انت اغلب السبب في استضعافك؟ مستحيل، هذا قتيل على وجهي. محمد، ايه هو هذا؟ ليش بطل؟ وما ندري سالفة صدق كذب، يقولون هذا فيديو مبرر مبرر مبرر. يلا. يلا ايه. كيو. ايش بيك يا خالتي تتمرقص؟ اقعد. يا مزج يلا. America. You understand? وقف وقف وقف، ظل يبطش علي، ظل يحكي ملون. يلا. Enter to America. شو اقول له؟ شو اقول له؟ هذا مو لبناني، هذا حمص بطحينه. نوعين تدخلوا على امريكا، تعرفوا ليه؟ لانكم لبناني. هذا الحكي انا ما اقبل به وما راح اسكت. ايه ما حافظ الشعر، اوقف. اسمع. ايه اسمع اسمع اسمع. اتذكر اسمع اسمع. صدق لو قالوا بالمثل يا خير. ايش قال؟ من تفلق من تفلق. يلا يحط دي وهي تمشي. شنو يحطها هي وهي تمشي؟ ايش راح؟ ايش بيك عمي؟ يا امك عمي. مني بسوي له حساسية، خليه يطلع حساسية. يلا ارجع يلا ارجع.